اللي ضروا مبطي على فتحة الباب، حطوا مجالس كلنا واشمي يدل. يما السمار البيت لاوى بيض الابواب، مبنى حكومي دون قلت دلن. هذي طناخة روسهم طيبها شاب، جمعة رجال وطيب وفنجال دلان، جمعة رجال وطيب وفنجال دلان. هقفيتي عن بعض المكاتب مرتاب، في وقتنا اللي غاديين فيه خلاف، مستقبل العالم مشى عكس ما جاب، من حطوا البجر غلاف المجلة. بعض القصيد يحل عسرة الانشاب، بعض القصيد يفرق الجمع كله، وبعض القصيد يفرق الجمع كله. والشاعر اللي حثته كل الاسباب، يكتب وسيف في يمينه يسله. هو الشاعر اللي حثته كل الاسباب، يكتب وسيف في يمينه يسله. اما قصيدة ما في شد الاعصاب، ولا قصيدة عاطفة عندي خله، لكن ما يبهر ولا يشد الاعجاب الا القصيدة اللي يجي في محله. عند الرجال اللي لهم يحسب حساب، متوارثين الطيب دقه وجله. هلا دعاة الله اذا ما الدهر طاب، قاموا عليه وذوقوا هالمذله. لشوشوا حذف الغتر مثل الارقاب، يوم المعارك للسما ولا لشوشوا حذف الغتر مثل الارقاب، يوم المعارك للسما ولا هلا. سيوف للمطران في وجه الاصحاب، وقوفهم مثل الجبال المطله. ويربوعهم درع ومحازم للاقراب، رقيقهم يحشم عنايات زلة. يلقى الكرامة والرحابه والاداب، طبع تسلسل من قديم وجبله. اللي ضروا مبطي على فتحه الباب، حطوا مجالس كل نشمي يدله. يما السمار البيت الابيض بالابواب، مبنى حكومي دون قلت دله. يما السمار البيت الابيض بالابواب، مبنى حكومي دون قلت دله. هذه طناخة روسهم طيبها شاب، جمعة رجال وطيب وفنجال دله. مرحومي يا شايب على منهج الشاب، الله يظل بالجنان المظلة. عقب حرار اعتلت كل مرقب، الطيب كلنا خذه منهج الله. الطيب اللي سيرته بين الاجناب، زادوا عيال طيبهم في سجله، زادوا عيال طيبهم في سجله. اقفيت عن بعض المكاتب مرتاب، في وقتنا اللي غاديين فيه خله، مستقبل العالم مشى عكس ما جاب، من حطوا البجر غلاف المجلة. بعض القصيد يحل عسرة الانشاب، بعض القصيد يفرق الجمع كله، وبعض القصيد يفرق الجمع كله. والشاعر اللي حثته كل الاسباب، يكتب وسيف في يمينه يسله. هو الشاعر اللي حثته كل الاسباب، يكتب وسيف في يمينه يسله. اما قصيدة ما في شد الاعصاب، ولا قصيدة عاطفة عندي خله، لكن ما يبهر ولا يشد الاعجاب الا القصيدة اللي يجي في محله. عند الرجال اللي لهم يحسب حساب، متوارثين الطيب دقه وجله. هلا دعاة الله اذا ما الدهر طاب، قاموا عليه وذوقوا هالمذله. لشوشوا حذف الغتر مثل الارقاب، يوم المعارك للسما ولا هلا. لشوشوا حذف الغتر مثل الارقاب، يوم المعارك للسما ولا هلا. سيوف للمطران في وجه الاصحاب، وقوفهم مثل الجبال المطله. ويربوعهم درع ومحازم للاقراب، رقيقهم يحشم عنايات زلة. عقب الابواب، مبنى حكومي دون قو قلت.